السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله هنعمل وجبة عشاء او غداء سهلة جدا، بتجهز بسرعة، مش هتاخد مننا وقت كتير، طعمها جميل واقتصادية وفي ظل الغلاء ده، فهنعمل حاجة اقتصادية وبكمية كبيرة وحلوة قوي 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 قوي. يلا نبتدي الفيديو ونبتدي على بركة الله ونقول بسم الله توكلنا على الله ونبتدي الوصفة بتاعتنا. أول حاجة، لو أول مرة تشوفوا القناة أتمنى إنكم تعملوا لي اشتراك ولايك للفيديو لو عجبكم، وشير مع أصحابكم عشان العيلة بتاعتنا تكبر. اول حاجه جبت الاجنحه الفراخ، طبعا لازم يكون كده فيها لحم، مش اللي هم الرفيعين قوي، لا، اللي هي شويه فيها لحم كده. جبتها طبعا مغسوله كويس جدا بليمون وخل، وانا عامله معاكم طريقه غسل الفراخ. المهم بجيب الاجنحه بالشكل ده، بقطعها على 2 وبنشفها كويس جدا من الميه. اهم حاجه تنشفوها، ما يبقاش فيها لا ميه ولا اي حاجه، يعني ما يبقاش فيها اي سوائل. جبت المناديل كده بنشفها بالاول مره وانشفها تاني مرة، اهم حاجة تكون ناشفة كويس جدا. هحطها في طبق بالشكل ده، واحط عليها معلقة سكر. اهم حاجة معلقة السكر دي، معلقة سكر ونص معلقة كده من النشا، او معلقة على حسب الكمية اللي عندكم. وبعدين هحط البهارات، حطيت جنزبيل، وحط فلفل اسود، هحط توم باودر والبصل باودر. طبعا البهارات اللي انتوا بتحبوها حطوها، بس انا اقول لكم على البهارات اللي انا حطيت شويه ملح وشويه من البابريكا عشان بتديهم لون حلو قوي. وطبعا زي ما قلت لكم معلقه سكر دي بتديهم طعم خطير جدا. هنا شويه شطه لو حابين، حطيت انا شويه شطه، وبقلبهم في المكونات دي كويس جدا، وبدعكهم، مش بقلب وخلاص، لا، بدعكهم في البهارات دي والسكر. السكر ده بيديهم طعم خطير جدا. زي ما بيقول لي احمد لما يكون عايزهم يقول لي اعملي لي الفراخ بالمربى. فصراحة حلوة فراخ بالمربى دي، بيعجبني. قلت له انت عملت لها اسم. المهم عملتهم بالشكل ده ودخلتهم الفرن على 250، والع من فوق ومن تحت، ما بياخدوش ربع ساعة وبيستووا. عبل ما يستوي لنا الفراخ، جبت هنا حلة حطيت فيها البطاطس بعد ما غسلتها كويس جدا وقشرتها، بقطعها مكعبات بالشكل ده، ممكن تقطعوها زي ما انتوا عايزين. احط عليها مية مغلية واحطها على النار تستوي. طبعا انا عايزة هنا البطاطس تستوي سوا كامل. المهم بعد ما حطيت عليها ميه مغليه، احط عليها شويه ملح واحطها على النار تستوي. بعد ما استوت هنا صفيتها وجبتها حطيتها في البوله بالشكل ده. بعد ما صفيتها من الميه، بجيب الهراسه بالشكل ده واهرسها كويس جدا وهي سخنه، طبعا بالشوكة او بهرسة البطاطس اللي موجود عندكم. بعد ما هرستها بالشكل ده، هزود عليها معلقة او معلقتين من الزبدة، طبعا وهي سخنة عشان الزبدة دي تتهرس معانا يعني. فبحطها على البطاطس وهي سخنة، اكمل الهرس بالشكل ده لغاية ما احصل على بطاطس بوريه. انا عايزاها مهروسة كتير يعني. دلوقتي هزود الاضافات اللي هنزودها. حطيت هنا كزبره وبقدونس مقطعين، او ممكن تحطوا كزبره او بقدونس بس اللي موجود عندكم. احط شويه لبن، تقريبا خدت معايا هنا نص كوبايه من اللبن. بحط اللبن واحده واحده واشوف القوام بتاعها، انا عايزاها كده، لا هي ناشفه قوي ولا هي سايله قوي. هتشوفوا القوام بتاعها هيبقى عامل ازاي. انا عايزاه كده لزج او سلس، خلوا بالكم انتوا من الكلمه. فبعد ما دخل اللبن مع البطاطس، هزود بيضة. طبعا دي على حسب عدد الكمية البطاطس زي ما قلت لكم. فإن أنا زودت واحدة بس، لو حطين كمية بطاطس كتيرة زودوا 2 أو 3 براحتكم. هنا أحط البهارات. طبعا البطاطس عايزة فلفل أسود وشوية من الكمون. طبعا البهارات اللي انتوا بتحبوها، انا دايما بقول البهارات دي على حسب اللي انتوا عايزينه. حطيت شوية بابريكا وشوية ملح، طبعا انا سلقاها بالملح، فانتوا شوفوا لو محتاجة ملح زودوا، انا لقيتها محتاجة ملح. واخر حاجة عملتها هي بشرت عليها شوية من جوز الطيب. جوز الطيب دي الطعم حلو قوي للبطاطس. طبعا بتحبوا اي بهارات تانية حطوها مفيش مشكلة، بس هنقلب المكونات دي كلها مع بعض بالشكل ده. صراحة البطاطس دي بيبقى طعمها خطير جدا من غير اي لحوم، من غير اي حاجة، عشان احنا عاملين الاجنحة. هنا
جبت المول بتاعي او الصينيه اللي انا هدخل فيها الفرن. ممكن تعملوها فرديه في صينيه كبيره، ممكن تعملوها، انا عملتها في 2 صغيرين عشان مش عايزاها تخينه قوي. عايزين تعملوها في قوالب فرديه براحتكم خالص. المهم جبت هنا عندي موتزاريلا، قطعتها بالشكل ده وحطيتها على الوش وخلاص. على كده طبعا كده كده الفرن عندي سخن، حاطه فيه الفراخ. فهطلع الفراخ، هحط لهم الصوص بتاعهم انا هوريه لكم، وادخل البطاطس دي للفرن. طبعا برضو على نار عاليه من فوق ومن تحت، يا دوب كل حاجه عندنا مستويه، يا دوب البيض يستوي والجبنه تسيح. هنا هنجيب الصوص اللي احنا هنعمل فيه الفراخ. طبعا الفراخ هنا كانت استوت وما خدتش وقت، وانا ما غطيتهاش ولا اي حاجه، انا عايزاها تستوي وتتشوي بالمرة. يعني السكر ده بيخليها تستوي بسرعة. هنا حطيت الكاتشب وحطيت مستردة وحطيت هنا الباربيكيو. كان فاضل عندي حاجة بسيطة، فأنا قفلت الكاميرا وبصوا عصرت البرطمان ده، نزل الباربيكيو اللي كان فاضل فيه. وهنا حطيت معلقة من العسل. طبعا العسل ده أنا عندي بالشمع بتاعه، مش عارفة ليه مش عايزة أشيل الشمع ده. المهم العسل ده برضو بيدي يعني بيسكر لي الفراخ. جربوا الفراخ يا جماعة بالطريقة دي هتعجبكم كتير جدا. عايزين تعملوها بالفراخ، عايزين تعملوها بالجوان الأجنحة، عايزين تعملوها أي فرخة كاملة وتعملوها براحتكم. المهم بعد ما حطيت عملت الصوص ده، احط فيه الاجنحه كده بعد ما طلعتهم من الفرن اهم اتشووا، بحطهم في الصوص ده واحطهم في صينيه. وعايزين ترجعوهم للفرن رجعوهم، مش عايزين تاكلوهم على كده براحتكم. بس انا رجعتهم للفرن 5 دقايق بالظبط. بعد ما حطيتهم في الصوص بالشكل ده وقدمتهم في الصينيه، رجعتهم للفرن بتاع 5 دقايق، يعني يا دوب يتشمعوا ويشربوا من الصوص ده كتير. الفراخ دي اللي حلو فيها، لا بتحتاجوا تنقعوها ولا اي حاجة، تعملوها وتقدموها على طول. ما تحبش لا تتنقع ولا تاخد مدة في التلاجة في النقع ولا اي حاجة. لا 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 لا، احنا نعمل، احنا مستعجلين يا ناس، احنا بقينا ناس، يعني بقينا سيدات اعمال مش فاضيين ننقع. المهم بعد ما حطيتها في الصينية بالشكل ده، حطيت الباقي برضو، والصوص اللي فاضل في الطبق برضو نزلته كله بالسباتولا. وبنزل كل حاجة، انا ما اسيبش حاجة تضيع. بعد ما حطيتها كده زي ما قلت لكم، بعد ما حطيتها في الصينية بالشكل ده، رشيت عليها شوية من السمسم من فوق. طبعا السمسم بيدي طعم حلو قوي بالشكل ده وبدي منظر الاتنين مع بعض. ودخلتها الفرن يعني كانت البطاطس اتحمرت، دخلت الفراخ برضو 5 دقايق وطلعتها بالشكل ده. يا دوب تاخد شوية تشميعة من الفرن وتشرب من الصوص، وقدمتها مع البطاطس اللي اتحمرت بتاعتي اهي. بصوا يا دوب خدت شوية تحميرة من الوش، حاجة بسيطة مع الفراخ، وقدمتهم بالشكل ده. طبعا بالعيش او من غير عيش براحتكم. انا صراحة لا انا ولا احمد كلناه من غير عيش، هي كده بالشوكة وطعمها خطير جدا. وحطيت جنبها سلطة ومخلل، والف هنا وشفاء. اتمنى ان الفيديو ده يعجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش باللايك والاشتراك وشير للفيديو. ولو عايزيني اي حاجة اعملها معاكم اكتبوها لي في الكومنتات وانا تحت امركم. اشوفكم على خير في فيديو جاي. السلام عليكم.